Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, l'univers de la physique et la chimie et de la première année d'enseignement collégial. Donc, aujourd'hui, nous avons une nouvelle leçon intitulée Volume des liquides et des solides. Donc, les objectifs d'aujourd'hui. Donc, الأهداف ديال اليوم هو connaître le volume d'un corps. غادي نتعرفوا على le volume يعني الحجم نتاع واحد الجسم. Connaître les unités international et pratique du volume يعني غنتعرفوا على الوحدات العالمية ديال الحجم. ثم on va mesurer expérimentalement يعني غنقيسوا تجريبيا le volume des liquides et des solides يعني الحجم نتاع السوائل والأجسام الصلبة. Donc on va commencer par volume et capacité. يعني هنايا في هذا المحور هذا غادي نفرقوا بين le volume et la capacité. ثم غادي نفرقوا بين الوحدات اللي كنقيسوا بها لي فوليم والوحدات اللي كنقيسوا بها لا كاباسيتي. لو فوليم هو الحجم ولا كاباسيتي هي السعه. اذا هنا عندنا الحجم والسعه. نوسيون دو فوليم اي دو كاباسيتي. تعريف الفوليم ولا مفهوم الفوليم، مفهوم الحجم ومفهوم السعه. دونك لو فوليم دان كور. اذا شنو هو لو فوليم دان كور؟ إذا ماذا يمثل le volume d'un corps? Donc le volume d'un corps représente l'espace occupé par le corps. يعني شنو هو الحجم نتاع واحد الجسم؟ هو المساحة اللي كيشغلها ذلك الجسم. مثلا الحجم نتاع هذا الفلوريسون هو الحجم اللي كيشغلوا هذا الفلوريسون، اللي كيمثلوا هذا الفلوريسون. ما زاد على ذلك فليس بحجم الفلوريسون، وما نقص فليس حجم. وبالتالي فهذا الفلوريسون الحجم نتاعو هو ذلك المساحة، الفضاء اللي كيشغله، الفضاء الذي يشغله الجسم. لا كاباسيتي دان ريسيبيون. دونك لاحظوا هنا كنقولوا لو فوليم دان كور، ولكن لا كاباسيتي كنتكلموا على لو ريسيبيون يعني سعة الإناء. إذا هنا كنتكلموا على لو كور، باش كنتكلموا على الحجم كنتكلموا على لو كور. بينما بالنسبة لا كاباسيتي اللي هي السعة كنتكلموا على ذلك الإناء، السعة نتاعو شحال كيهز. إذا شنو التعريف نتاعها؟ représente le volume maximal. إذا مثلا عندنا كأس، شنو هو الحجم نتاع داك، شنو هي السعة نتاع الكأس؟ هو شحال الفوليم الماكسيمال اللي غتهز الكأس، الفوليم ماكسيمال اللي يهز هذا الكأس من الماء مثلا أو من شي سائل أو لا. المهم هذا هو المقصود. إذا خصنا نفرقوا. إذا لو فوليم خصنا نربطوه بلو كور، بينما لا كاباسيتي غادي نربطوها نربطوها بالإناء الذي يوجد فيه ذلك الجسم. إذا مثلا نعطيو مثال. مثلا عندنا كأس، هذا الكأس وفيه مثلا سائل. إذا شنو هي السعة؟ السعة هي الحجم ديال هذا الكأس. دونك السعة هي الحجم اللي الماكسيمال اللي يقدر نعمرو به هذا الكأس. دونك هذا هو المقصود بالسعة. بينما الحجم ديال الجسم يعني هي الحجم نتاع هذا هو الحجم، يعني هذا هو الحجم نتاع هذا الجسم، سواء كان سائلا أو جسما غير متراص أو غير ذلك. إذن هذا هو الفرق بين لو فوليم إلى كاباسيتي. دونك c'est représente le volume maximal que peut contenir ce récipient. Donc sur une bouteille par exemple، مثلا عندنا واحد القارورة مثلا، on peut lire un litre، مكتوب عليها لتر. إذا هذه شنو غادي تمثل هذا un litre؟ est-ce que c'est un volume ou bien une capacité؟ هذه c'est une capacité. علاش؟ لأن هي لو فوليم ماكسيمال اللي غتهز القارورة، يعني هي الحجم أقصى حجم غتهزو القرعة. إذا كيتسمى لا كاباسيتي. لا كاباسيتي شحال نقدروا نديرو فيه، هذا هو المقصود بلا كاباسيتي. il s'agit de la capacité et non du volume. إذا هذا ان لتر هو لا كاباسيتي دو لا بوتاي، يعني شحال السعة نتاعها. car il peut être à moitié rempli، لأن هي مثلا تقدر تعمر غير النص. اذا في هذه الحاله داك الشيء اللي معمره ماشي كاباسيتي. الكاباسيتي هي شحال كتهز.
تقدر هي يكون فيها غير نص لتر، ولكن الكاباسيتي ديالها هي شحال تقدر تهز ديال الفوليوم، ماشي شنو فيها ديال شحال فيها هاد الفوليوم. دونك لو ماكسيموم بوسيبل ديال لو فوليوم اللي تقدر يتعمر في ديك هذا هو المقصود بلا كاباسيتي. راس هاد المفهوم ديال لا كاباسيتي اي لو فوليوم ني با فاسيل. دونك دابا غادي نمشيو لي زينيتي دو فوليوم اي دو كاباسيتي. اذا مادام حنا تكلمنا على لو فوليوم وتكلمنا على لا كاباسيتي وعرفناهم باللغه العربيه وعرفنا لا ديفيرونس اونتر لي دو، دابا غادي نمشيو لينيتي انترناسيونال. لكل مقدار عنده في الفيزياء عنده ما يسمى بلينيتي انترناسيونال. شنو هي لينيتي انترناسيونال؟ يعني الوحده العالميه اللي كيخدم بها العالم كله. اذا بالنسبه للفوليوم لينيتي انترناسيونال هي لو متر كيوب. كتكتب لو متر كيوب وكنرمزوا ليها ب ام على بيسونس 3. دونك هذه هي le mètre cube. Ces multiples et ces sous-multiples sont notés dans le tableau. إذن هادو les multiples ديال المتر كيوب وهادو les sous-multiples. إذن هادو الأجزاء sous-multiples وهادو les multiples. وهذا الطابلو هذا c'est un tableau qu'on a utilisé في la 6e année d'enseignement primaire. Donc هاد لو طابلو ديال le volume. دونك دابا غادي نمشيو جو مونطرين باش نحاولوا ندربوا على لا كونفيرسيون. ايفيكتو لي كونفيرسيون. شنو هما لي كونفيرسيون؟ التحويلات. اذا كنا في السنه الابتدائيه كنقولوا حول. اذا هذا هو المعنى ديال حول. عندنا دي ديسيمتر وخصنا نحولوهم دي ديسيمتر كيب خصنا نحولوهم دي متر كيب. اذا هنا قلنا ان طابلو. هذا لو طابلو هذا جا انا عندي واحد الورقه مستقله. اذا دابا انا مثلا بغيت نحول 1.31 ديسيمتر كيب. إذن غادي نجي هنا وغادي نحط 1.31. إذن كانت هنا الفاصلة وأنا بغيت النتيجة بالمتر كيب. ما نديرش دابا الفاصلة، كنرجع للوراء حتى نوصلو للمتر كيب. إذن شحال النتيجة؟ 0.00131. 0.00131 دونك متر كيب. 2,38 ديسيمتر كيب. إذن 2,38 ديسيمتر كيب كم تساوي من المتر كيب؟ المليمتر عفوا. إذن المليمتر غنمشيو لي سو ميلتيبل. يعني هاد الأصفار نفا لي سوبريمي. دونك عندنا 2,380. 2,380 مليمتر كيب. 3,42 متر كيب. 3,42 متر كيب شحال فيها ديال سنتيمتر كيب. إذن غادي نمشيو ونزيدو أصفار حتى نوصلو لوحدات المتر سنتيمتر كيب. إذن شحال؟ 3,420. 3,420 سنتيمتر كيب. 1 ديسيمتر كيب. 1 ديسيمتر كيب شحال فيه ديال سنتيمتر كيب. إذن غادي نزيدو أصفار وغادي نلقاو 1000 سنتيمتر كيب. دونك هادو هما لي كونفرسيون من وحدات ديال المتر كيب ديال الحجم. دونك غادي نمشيو pour l'unité de la capacité on utilise souvent le litre. إذن بالنسبة للفوليوم كنتكلمو على المتر كيب كوم une unité internationale. دابا l'unité internationale نتاع la capacité c'est le litre وكنرمزو ليها ب L. دونك الرمز نتاعها L. Ces multiples et sous-multiples sont notés dans le tableau. غير هنايا دارو خطأ، ما عندناش الكيلوليتر للأسف. هاد الخطأ ما خصوش يترتكب. ما عندناش الكيلوليتر. حنا في السعة لا كاباسيتي حدنا لو هيكتوليتر، مكاينش عندنا الكيلوليتر. دونك باستعمال هاد لو طابلو هذا اون فا ايفيكتوي لي كونفيرسيون سويفونت. عاوتاني خصنا باستعمال هاد الطابلو نديرو تحويلات. اذا هادو سو سون لي زونيتي ديال لا كاباسيتي وهادو سو سون لي زونيتي ديال الفوليوم. اذا دابا حنا شحال عندنا 1 لتر. اذا 1 لتر هذا هو لو لتر شحال فيه ديال سنتيلتر. اذا غادي نزيد اصفار حتى نوصل للسنتيلتر. اذا هذا هو اذا 100. اذا 1 لتر فيه 100 سنتيلتر.
1,2 litre 1,2 litre شحال فيه ديال المليليتر دونك المليليتر فوالا دونك عندنا 1200 عندنا 46 سنتيلتر 46 سنتيلتر شحال فيها ديال الليتر اذا غادي نرجعوا للوراء وغادي نديروا فاصله دونك 0,46 litres. Donc voilà tout ce qui concerne la séance. هذه مقدمة حول le volume et la capacité. Donc on va continuer la leçon dans les prochaines séances.